السلام عليكم. اليوم غنديرو طاجين ديال الميرلا، كيجي بنين ما تشبعوش منه. كناخذوا الميرلا ديالنا، كنحيدوا ليها الجلدة اللي فوق وداك شوية الشوك اللي كيكون في القدام، هي راه غير هبره. كنديروا لها التوابل، كنديروا العطريه، التحميره، عطريه الحوت، البزار، الزعتر والربيع، الثومه، شوية السودانية. كنديروا الحامض. اسهل ما يكون هو هاد الطاجين ديال الكفتة، كيجي ساهل وسريع ولذيذ ما تشبعوش منه. كنديروها كويرات صغار بنفس الحجم. درنا مطيشه في الطاجين، غنديروا عليها العطريه، التحميره، البزار، كمون، شوية الملحة والزعتر، وغنزيدو الربيع وفص ديال الثوم، غنزيدو واحد ورق الغار، ورق سيدنا موسى، وكنخليوه حتى كيتشحر مزيان، عاد كنزيدو الكفتة ديالنا. خليوه يتقلى مزيان. كنزيدو الكفتة، وهذا هو الطاجين بعد ما طاب، كيجي ساهل دغيا، كيطيب في رمشه عين. وكنجهدوا العافية في الاول، ما كنديروهاش مهيله باش ما يطلقش لينا الحوت الماء. وهذا هو الشكل النهائي، بالصحة والراحة.